السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم اليوم في فيديو جديد. خوت، بزاف ديال الدراري كيسولوني شنو الدور ديال هاد ال bouchon، ال bouchon central. خوت، بزاف ديال ال clients ديال الحريفيه كيسولوني شنو الدور ديال ال bouchon central هذا. بالنسبة للخوت، هادي الا ما كنتيش داير تقابي ديال الماء، بلا ما تفكر دير هادي. الا درتي هادي روينه، فهمتي؟ هو اللي في ال coulisse الروينه. اهم حاجة هما التقابي ديال الماء وال bouchon ديال التقابي ديال الماء. الا ما كانوش ال bouchon ديال التقابي ديال الماء، غيولي التصفار بالليل ديال البرد، ولاو تقابي كيصفروا. وثاني حاجة اللي هي مهمة في هاد ال bouchon central، هي كتفيكسيها، هي دير vis ات، فهمتي؟ دير vis على اليسار ولا على اليمين، ولا دير vis على اليسار. الا درتي على اليمين، يقدر يجي واحد من برا يحيد ال vis، لا في الفوق لا لتحت، يحيد ال vis يقدر يدخل، فهمتي؟ بالي هادو نقط اللي هي مهمه. هادي ديال التحت ما كتخليش الغبرة يعني تمشي على اليسار، والماء ما يمشيش على اليسار، ديما كيرجع كيمشي للتقابي هنايا. والفوقانيه كتكون sécurisée، يعني ديما تبغي تفيكسي ال vis، دير ال vis على اليسار، ما ديرش على اليمين. ما ديرش واحد، دير جوج ولا دير واحد اللي على اليسار. الا درتي واحد على اليمين، راه كاين شي واحد كيحيد ال vis اللي على هنا ويدفع هاد ال bouchon هنا، ولا يدفعو هنايا على اليمين، دفعو على اليمين باش تبقى هادي libre فوقانيه، وديك الساعة راه يحل باش ما يحل كما بغى. بالنسبة اللي كنركز عليها الخوت اللي هي مهمه، هما ال bouchon ديال التقابي ديال الماء والتقابي ديال الماء. اكثريه ما كيديروش تقابي ديال الماء.